السلام عليكم متتبعي قناة سلالة دمان الأصيلية، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. اليوم على بركة الله نشاركوا معكم هذا الفيديو ديال هذه النعجة اللي لقيناها ولدات تبارك الله جوج خروفات وخروف، اللهم بارك والله يسخر وذكر الله فالعين حق. بالنسبة للاخوان بغينا نشاركوا معكم هذه النعجة، راه ماشي ديال البيع، زعما راه ما حطيناهاش للبيع، وكاينين خروفات، كاينين خروفات سنان الحليب ضرات ديال لانوك البيع، اللي بغى شي حاجة مرحبا مرحبا. والنمره يعني النمرة ديال التليفون في كي كتبان في الشاشة 06 17 19 64 89. ودمتم في رعاية الله.